প্রিয় দর্শক, আসসালামু আলাইকুম। আমি আসাম সুমন আপনাদের প্রত্যেককে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি কক্সবাজারের প্রথম অনলাইন ভিডিও নিউজ পোর্টাল কক্স টিভির পক্ষ থেকে। পবিত্র মাহে রমজান উপলক্ষে আমাদের ব্যতিক্রমী আয়োজন সুরলা কণ্ঠে খতমে কোরআন, আর এতে আমাদের সাথে থাকছে ছোট্ট হাফেজে কোরআন সোহরাব হোসেন রাকিব। بسم الله الرحيم. ملأ الذين استكبروا من جنك يا شعيب لك من قريتنا قال أولو كنت ترينا عرضنا في ملتكم جعل الله أمرنا أن نعبد إن شاء الله وسع علما وعلى ربنا افتحنا بالحق وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الماء الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون فأخذتهم رجفة وأصبحوا في دار جهنم الذين كذبوا شعيبا كأن لم يكونوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربكم ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الأهلة سيئة الحسنات حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماوات والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وأفهم أهل القرى يأتيهم بأسنا ضحى ويلعبون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون فآمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أولم يهد للذين يأتون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وصفنا بذنوبهم وتأوانا طبعا ولا قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليكم من أنبائها ولقد جاءت رسل من بينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا عليهم من لأكثرهم من عهد ويوم وجدنا أكثرهم لفاسقين. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق وقد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع بيده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم هادئا فأخذ ورده وأخاه وأرسلوا عليه نحشر يأتكم بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم إنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إنما تلقي وما نكون نحن الملقين. قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق بطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به وقبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقموا منا إلا أن آمنا بآية ربنا لما جاءتنا ربنا في الغاية صبرنا وطفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون تذر موسى وقومه ليفسد في الأرض ويذرك آلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإن فقهم كافرون. قال موسى لقوم يستعينوا بالله واصبروا إن أرض الله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ولقد أخذنا على فرعون بالسنين وقاسم من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم حسنة قالوا لنا هذه وإن تصم سيئة يطير بموسى ومعه. قال علينا طائر من عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها وما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم طوفانا والجراد والقمل والضفادع والآيات المبصرات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجل قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك فإن كشفت عنا رجلا إننا كرمنا نرسل معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم رجلا إلى أجلهم بالغوه لم يكن فانتقمنا منهم فأغرقناهم بالله بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم التي كانوا يستضعفون في مشارق الأرض ومغربها التي باركنا بها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وجاوزنا بني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعلمون يكفرون على أصنام وقالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. قال إنه لمتبر ما فيه وباطل ما كان يعملون. قال غير الله بغيركم إله وهو فضلكم على العالمين. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم عدوا ووعد موسى 30 ليلة فأخذتهم الصاعقة ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربي 40 ليلة. وقال موسى ربي لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ثم جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال تراني ولكن ينظر إلى الجبل مكانه ولكن ينظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر صعيقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك ليأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذي يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنون بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك أنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوارا لم يروا أنه لا يكلم ولا يهديهم سبيلا اتخذوها كانوا ظالمين ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى قومه غضبان اسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أجلتم امر ربكم والقى الالواح واخذ براس اخيه يجر اليه قال ابن إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلما تشفئ فلا تشمت أعدائي ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال ربي اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينال لهم غضبا من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين يعملون الصالحات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكن عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم رجفة قال ربي لو شئت لهلكتهم من قبل أيام فتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تولجنا بما تهلكنا بما فعل السفهاء منا وتضل بها ما تشاء وتهدي ما تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إن هدنا إليك قال عذابي يصيب به من أشاء ورحمتي واسعت كل شيء فسألتها للذين لا يؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسل النبي والأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهون عن المنكر ويحل لهم طيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إصلاهم الأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا يهزرون ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له الملك لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسول النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوا لعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظن أنه واقع بهم خذ ما آتيناك بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم وذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون فهو كذلك نفس الآيات ولعلهم يرجعون واتلو علينا الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأعده شيطان فكان من الغاوين ولو شئنا رفعناه بها ولكن أخوه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذي كذب بآياتنا فقصصوا القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كانوا يستضعفون وكانوا يسمعون كذب بآياتنا وأنفسهم كانوا يضلون من يهدي الله وكفى به المهتدين ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا جهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون من خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يدعون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أولم يتفكروا ما في صحيح من جنة إن هو إلا ذل ناذل مبين ولم يضل ما ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن أحسن يكون قد كتب أجرا فبأي حديث بعد يؤمنون من يضل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيان يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك أنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب أستكثرت من الخير وما استنسوا إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون هو الذي خلق من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليه فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهم ولئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهم صالحا جعل له شركاء فيما آتاهم فتعالى الله ما يشركون ويشركون مما لا يخلق شيء وهم يخلقون ولا يستطيعون أنهم نصروا ولا هم ينصرون وإن تدعوا من الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم ما دعوتموهم وما أنتم صامتون إن الذي تدعون من دون الله بدل أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم يكونوا صادقين ألا هم أجر يمشون بها لهم أيدي يبطشون بها ما لهم أعين يبصرون بها ما لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون إن ولي الله الذي أنزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دون الله يستطيعون نصركم ولا ينصرون وينصرون والذين تدعون من الهدى لا يسمعوا وتراهم يدعون إليكم من الله يبصرون خذ العفو وأمر بالمعروف عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مسرون وإخوانهم يمدونهم بالغدو والغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتي بآية قالوا لولا جئتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصير بربكم هدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والأصيل على ذاك من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله ورسوله فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إنما المؤمنون الذين ذكروا الله وجدت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجة عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنهم يساقون للموت وهم يدرون وإذ يعدكم الله إن تطيبون أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتكون لكم يريد الله أن يحق الحق ويبطل بكلماته ولو كره المجرمون ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون استغيثون ربكم استجاب لكم أن يمدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعل الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت بها به الأقدام إذ يوحي ربك الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا فوق الأعناق ويضربكم منهم كل عن ذلك بأنهم قد شاقوا الله ورسوله ويشاقي الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلك ما ذوقوه أن الكافرين عذاب النار يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله وهو جهنم بئس المصير فلم تقتلوا ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه ولا أحسن إن الله سميع عليم وذلكم أن الله مهين كيد الكافرين إن تستفتحوا فقد جاءكم فهو خير لكم ويتعودون عنه ولا تغني عنكم فئتكم شيئا ولو قتلوا أن الله مع المؤمنين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا ولهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله السم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خير لا أسمعوا ولو أسمعون لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين استجيبوا الله ورسوله وإذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس وأيدكم من فأواكم وأيدكم من السوء ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أن أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم إذ أمكر بك الذين كفروا يثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك يمكرون يمكر الله والله خير الماكرين إذ تتلى عليهم آياتنا قالوا وقد سمعنا الله ونشاء وقلنا مثل هذا إلا أساطير الأولين وإذ قال اللهم ربنا إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب من وما كان الله ليعذبهم وأنت بهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم اللهم يصدون عن المسجد الحرام وما كان أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعده على بعض فيرمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون وكل الذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعدوا فقد مضت سنة الأولين قاتلوا حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن ينتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.